الاخوان، السلام عليكم، اسعد الله صباحكم. الاخوان، بالنسبة للسائقين اللي كيفتشوا على الخدمه، اللي كيقلبوا على خدمة هنا في طنجه، شيافر اللي عندهم تجربه. الاخوان، شيافر اللي عندهم تجربه هنا في طنجه، حاليا الخدمة راها محركه. اليوم 3، ياك الاخوان؟ ياك عقلي يعني هما 3، ياك؟ 3 شحال في الشهر الاخوان؟ اليوم 3 10 في الشهر، 10 شهر 2. الدراري اللي كيفتشوا على خدمة هنا في طنجه، باغيين يخدموا، باغيين يتحركوا في هذا رمضان، الخدمة راها محركة. الاخوان، الخدمة راها محركة بشرط تكون عندك تجربه في ال domaine. بزاف الدراري كيقولوا لي شنو هي التجربه؟ مثلا التجربة هي تكون مثلا تكون déjà خدمتي في ال transport، déjà سوقتي transport، هذه هي التجربة ديالك في ال domaine. ماشي مشكل، ماشي مهم تكون مثلا خدمت في طنجه ولا في شي مدينة اخرى، المهم تكون كتسوق transport. مثلا غطان ال transport، غتسوق، غتحرك transport، ماشي بحال شي واحد مثلا جديد عمرو ما ساق transport، غيبقى يجبر مشكل، يجبر مشكل، حقاش ال patron ولا الشاف راه ما يقبلكش. الشركة خاصها الشيفور اللي يخدم ودهنا من المشاكل. الو فين انت؟ الو في كذا، ارا في العقبة سكتت له، ارا مبغاش يتحرك، اراش من بارادا امي غندوز شنو شركة. من بعد الشركة كتقبل، كتفضل الشيفور يكون حريفي، يكون ولد ال domaine قبل شيفور مبتدئ. كتخدم شيفور اللي حريفي. هذيك الشيء علاش كنجبروا الدراري اللي حريفيه كيخدموا في بلاصة ما كيتعطلوش، هو كيخدم فشش صافي. وملي كيفتش لا خدمة كيفتش مفشش، كيقلب عليه مفشش، عارف في غيخدم. بعد الشركة اتصل ما يخدمش معاها، علاش؟ كيعرف بان هذه الشركة فيها تماره ولا فيها الثمن ناقص ولا فيها مثلا شي شيفان عيانين فيه مشاكل، ما يخدمش معاهم. ولكن شيفور مبتدئ يخدم من الطرف في اي شركة يخدم معاها، كيتما الا عيطت له اي شركة يخدم معاها باش يدي خبره، يدي معلومة. اما بالنسبة للشيفور حريفي راه ما يخدمش مع شركة من الطرف. الشركة مثلا كتخلص 3500 ما يخدمش معاها. الشركة غير غادي يعرفها غير بالسميه ديالها. اي شركة اذا اتصلت مثلا السلام عليكم فلان، مرحبا، واش انت شيفور؟ انا شيفور، واش تجي تخدم معانا؟ ايه مرحبا. شنو شركة؟ une fois تدخل له شركة غادي يقول له اسمح لي، داكشي في البلاصة اسمح لي. هذا هو السبب. ولهذا الاخوان اللي حريفي، اللي ولد ال domaine، déjà كخدام في ال transport، يدخل عندي الخاص يخلي النمرة ديالو، ماشي في التعليق يخلي النمرة. انا عارف بزاف الدراري ما يقدروش يخليو النمرة ديالو في التعاليق. النمرة ما كتعطاش في التعاليق. النمرة دخل عندي الخاص وخلي النمرة ديالك والحومه اللي ساكن فيها هنا في طنجه. ماشي انت في اكادير تدخل لي انا في اكادير، لا خاي، اجي لطنجه مرحبا بك. طنجه صار النمرة ديالك زائد بلاصة اللي ساكن فيها هنا في طنجه، باش انا النمرة ديالك كنصردها الشركة ولا شي شاف ولا اي واحد بغى النمرة ديال الشيفور اصرد له النمرة ديالك. هذه الطريقة الاخوان ديال الخدمة هنا في طنجه. شي حاجة اخرى ما كايناش. هذه الطريقة الاخوان. بالنسبة اللي بغيتي تمشي، بغيتي مثلا تمشي للشركة تفاعلوا هذيك انت حر، سير الشركات وتدفع لهم ال CV ديالك ولا النمرة ديالك. اما من جهتي انايا انا صرف لي عين النمرة ديالك وبلاصه اللي ساكن فيها، قول لي انا حريفي. الا كنتي خدام في طنجه قول لي كنت خدام مع شركة فلانيه وفلانيه باش نعرفك انت حريفي، وبدون كذوب الاخوان صافي. باش انا ملي غنتيق بك، انا ملي غتصرد ما تبغي تخدم على راسك انا نصرد النمرة ديالك، المعلومات ديالك. هذه هي المعلومه. ما كاين بطاقة مهنية لا والو، ما تصرد لا permis ديالك ولا la carte ديالك. صردني غير نمره التليفون ديالك والبلاصه اللي ساكن فيها هنا في طنجه. انا ديك الساعات كيبقى الشغل ديالي انا غنبقى نصرد النمرة ديالك. اللي عيط لي غادي نتصل اولا، نتصل بالدراري، حقاش الدراري بزاف كيعيطوا لي. انا نبقى نتصل بالشيفان، واش محتاجين في شيفور فلاني البلاصة الفلانية، واش محتاجين في الشيفور، واش محتاجين في الشيفور، كيجيب الله التيسير. فهمنا اخوان؟ هذه هي الطريقة. يلا خوتي، تحياتي لكم جميعا والسلام عليكم.